لمن يلتحق بنا في هذه الأثناء أذكركم أعزائي نحن دائما معكم من إذاعة المملكة المغربية من طنجة، وهذه الحلقة المباشرة من صباح الخير من طنجة حتى ال 11 إن شاء الله. إذا نحن أعزائي المستمعين في الجزء الثاني من فقرة صحة تاج. في هذا الجزء هذا كيسعدني كما وعدتكم في البداية ديال الحلقة باش نستضيفوا الدكتور يحيى الدردابي اللي هو اختصاصي في جراحة العظام والمفاصل، الجراحة بالمنظار ديال الروماتيزم والطب الرياضي. دكتور صباح النور. صباح الخير سيدة نزهة، ودائما بكل فرحة وكل شعور نجيو عندكم الإذاعة طنجة، الإذاعة المتألقة، والبرنامج ديالك اللي هو الناحية ديال تطوان وديال الشمال وديال طنجة كلهم صباحية ديالك كيسمعوا لها، لأن البرامج ديالك غنية بالنصائح، والضيوف ديالك كلهم كيكونوا مختورين في احسن طراز. بفضلكم دكتور، وشكرا انكم كتلبيو الدعوه ديال البرنامج. تحيه عاليه لك انك جيتينا من مدينه تطوان. كي دايره تطوان هذا الصباح؟ تطوان هذا الصباح جو ربيعي ممتاز، والحمد لله الامطار الخير اللي نزلت هذه السنه هذه كتبشر بسنه ممتازه على الصعيد الفلاحي، وحتى نتمنوا على الله على الصعيد السياحة في شمال المغرب في طنجة وتطوان إن شاء الله تكون هذه السنة ممتازة إن شاء الله. دكتور كنتمنوا لك يا رب صحة والعافية، وكنتمنوا لك المزيد من التألق ومن النجاح، خصوصا انك باحث كل مره كتجيب لنا شي حاجه جديده. واليوم غادي نتكلموا على تقنيات البي ار بي، خصوصا اللي كتستعملها في تاكل الغضروف ديال المفاصل والام الركبه. بغيت في الاول بعدك الناس اللي ما كيعرفوش هذا الحقن بالبلازما الغنيه بالصفائح الدمويه والتي يطلق عليها عالميا المصطلح طبي بي ار بي. هذه فرصة سانحة وممتازة أننا نتكلموا في هذا الموضوع هذا، لأن ما يسمى بالبي ار بي البلازما ريش أون بلاكيت أو البلازما الغنية بالصفائح هي واحد التقنية اللي بانت مؤخرا على الصعيد الدولي وفي أوروبا منذ أقل من 10 سنوات، ومن بعد في هذه السنين الأخيرة احنا في المغرب كأطباء أخصائيين في جراحة العظام والمفاصل بدينا كنستعملوها في العلاج ديال المرضى ديالنا. باش نتكلموا كيف ما من البلازما اللي هو ديك السائل اللي كتسبح فيه الكرويات الحمراء والبيضاء والصفائح، وكاين الكرويات الحمراء اللي الدور ديالها هو مكونه بالهيموغلوبين وكتحمل معها الاكسجين باش تغذي الاعضاء ديال الجسم كله، وكاين الكرويات البيضاء اللي هي الدور ديالها هو الوقايه من التعفنات ومن الامراض ديال الجسم وبالاخص التعفنات والميكروبات، وكاين هاد الصفائح اللي هما الدور الاساسي ديالهم هو انه توقع تجلط ديال الدم. اذا كيوقع النزيف لا كواغولاسيون باش الدم يوقف ما يبقاش النزيف خارج، البلاكيت هما والصفائح هما اللي كيقوموا بهذا الدور هذا. ولكن بان في السنين الاخيره ان هاد الصفائح الغشاء ديالهم فيه واحد الماده كنقولوا لي فاكتور دو كرواسونس. هاد الماده اللي في الغشاء ديالهم عندها واحد الدور مهم، هو انه ملي كيوقع واحد الاصابه في الجسم ديالنا، اصابه في الجلد اذا وقع شي جرح، او في الاوتار او الاربطه اللي هما لي ليغامون او لي طوندون، او كسر من كسور في العظام ديالنا، هاد البلاكيت كيمشيو كيهبونا لهاد البلاصه اللي وقعت فيها الاصابه، وكي هاد الماده اللي في الغشاء الصفائح الدور ديالها هو انها كتجلب وكتجبد واحد العدد كبير ديال الخلايا الجذعيه اللي هما لي سيلول سوش. الخلايا الجذعيه الدور ديالها هو انها كتأقلب وكتبدل بديك النسيج لي تيسو اللي وقع فيهم ديك الاصابه.
هاد الجلب هذا العدد كبير هاد الخلايا هذه، لان عاده نقدروا انه غيجي 50,000 خليه. ملي كيكونوا هاد لي فاكتور دو كرواسونس اللي في الصفائح كيجي الملايين. معنى هذا ان الالتئام ديال الجرح غيكون بواحد الوقت وجيز، وغيكون بواحد القيمه مهمه دو بون كاليتي، والوقت ديالو وجيز. فلهذا هذا الضوء كامل هاد الصفائح جعل ان الاطباء قبل كانوا اللي استعملوا هذا البي ار بي هما الاطباء الجراحين ديال لا الجراحين ديال الاسنان. نعم. فملي كانوا كيعملوا زرع الاسنان كان الفك ديال الضخم ديال الفم كيخصو كيف انه يستطيع يقبض ديك السنه اللي غتجي جديده. فكانوا كيعملوا هذا البي ار بي باش الزرع الاسنان كينجح. ومن بعد داز التجميل عند ديال الوجه وديك والشعر ديال البي ار بي. ودابا الاختصاص ديالنا ديال جراحه العظام والمفاصل بدا كيستعمل هذه الطريقه هذه في علاج عده اصابات في الجسم ديالنا. بحال هاد الاصابات مثلا؟ دابا التقنيه هذه كنستعملوها اكثر في تآكل الغضروف ديال المفاصل اللي كيتشكوا منه عدد من الناس، فبالخصوص الغضروف ديال الركبه. وحنا كنشوفوا على ان العدد كبير ديال النساء بالخصوص اكثر من الرجال كيتشكاو بهذا الالم لاختروز ديال الركبتين. المراه ما كيمكنلاش تطلع في الدروج وتهبط، ما يمكنلاش تصلي تسجد وهذا، فما يمكنلاش تمشي مسافه طويله لان في الركبه ديالها العظمين اللي كيكونوا هذا المفصل هذا كيتحكوا مع بعضهم كيوقع تآكل. هذا التآكل ديال الغضروف كيمكن اذا عملنا هذا الحقنه ديال البي ار بي كيمكن هذا العظام هذا الغضروف اللي تآكل يتخلقوا خلايا جديده باش يمكن يغطيو هذا المفصل اللي وقع فيه التآكل، ويمكن يحد من الآلام، ويمكن هذا المفصل يبدا يتحرك اكثر من اللي كان. ولكن قبل ما نهضروا في هذا التقنيه لا نهضروا في لين كتصلح هذا البي ار بي، نهضروا في التقنيه كيف كنستطيعوا اننا نحصلوا على هذا البي ار بي. هذا البلازما اللي هو غني بالصفائح. فالمريض هي طريقه سهله، والمده ديالها ما كتفوتش 15-20 دقيقه. المريض في واحد العياده عاديه ما كتحتاجش يمشي للمستشفى او المصحه، كنخذوا له واحد العينه ديال الدم، واحد القاروره صغيره فيها 10 ديال السنتيلتر. هذيك الدم كنعملوه في واحد الاله مسميه لا سونتريفيجوز اللي كيدور ديك القاروره كتبقى تدور بواحد 2500 دوره في الدقيقه لمده 10 دقائق. ومن بعد كنحصلوا على ديك القاروره فيها البلازما اللي هو سائل اصفر كيطلع من فوق فيه واحد 5 سنتيلتر، ومن تحت لي القاروره كيبقاو الكرويات الحمراء سائل احمر. هذيك البلازما هي اللي كناخذوها في واحد الحقنه، وهي اللي كنستعملوها باش كنديوها في وسط الركبه عند الناس اللي عندهم الالام ديال المفصل ديال الركبه، او كتستعمل بالخصوص في الطب الرياضي. فالرياضيين اللي عندهم الام في الاوتار ديالهم او في الاربطه ديالهم كنعملوا هذه الحقنه هذه باش ديك الوتر اللي كيكون عيا او فيه واحد النوع ديال الالتهاب كيستعان بهذه الطريقه هذه ديال البلازما ريش اون بلاكيت باش كيسترجع القوه ديالو. واذا كان فيه شي تشنج او شي تقطع صغير كيستطيع بهذه التقنيه هذه يسترجع القوه ديالو. فاللاعبين ديال كره المضرب وديال كره القدم كيقوموا بهذه التقنيه هذه كتعطي نتيجه ممتازه عندهم. وكاين بعض المرضى اللي كيشتكيو من الام ديال الكتف بزاف، وكيكون السبب ديالو هو التشنج
التسنج ديال الاربطه ديال الكتف، فالالم بالنهار وبالليل، والسيده ما تقدرش ترفع يدها الاعلى، فهذاك الاربطه كتكون عيات بحال اللي كيعياو المفاصل. كنعملوا لهم كنا هذيك الحقن ديال الكورتيكويد كيزول غير الالم، وكيمكن هذا الالم هذا عاود يرجع من جديد. ولكن دابا بهذه التقنيه هذه هذاك الاربطه ملي كنعملوا لهم هذه الابره هذه ديال البي ار بي كيسترجعوا القوه ديالهم، وديك الانسجه ديالهم كترجع من جديد عندها الصلابه ديالها، والالم ما كيبقاش، والحركه ديال الكتف كتسترجع من جديد. واش كيتكرر مثلا كل ما المريض مثلا احتاج، او كتقدر تبقى مده طويله الواحد؟ نعم. بحال قلنا على الالم ديال الركبه، انتم كتعرفوا على ان لاختروز اذا كانت وصلت لواحد الدرجه كبيره والتاكل ديال الغضروف ما بقاش، كنشوفوا ان تقريبا ديك المفصل دخل بعضيته تحك بزاف، في ديك الساعه لابد من عمليه جراحيه اللي هو المفصل الاصطناعي، وكيعطي نتائج ممتازه غادي نتكلموا عليه في حلقات اخرى ان شاء الله. ولكن اذا كانت في البدايه ديالو الالم ديال المفصل باقي في البدايه ديالو، وفي الاشعه كنشوفوا ان التاكل موجود ولكن ماشي بكثره، فهاد التقنيه هذه كنستطيعوا بها اننا الالم يزول والغضروف يسترجع القوه ديالو. وكان هاد الحقنه ديال البي ار بي كنعاودوها كل 6 شهور، لان التاكل كيستمر. دونك خص هاد الحقنه ديال البلازما ريشون بلاكيت نعملوها باش ديك الغضروف اللي تاكل عاود من جديد يسترجع الصلابه ديالو والقوه ديالو. في انتظار اننا كنبعدوا الى واحد السن كبير العمليه الجراحيه، او اللي يمكننا اننا ما نعملوهاش. نعم، انا شفت هذه التقنيه وانا من الناس اللي خوافين، ولكني شفتها ما فيهاش الم، لان كيزول بحال الواحد ماشي يعمل التحليله عادي. ولكني ملي كتجي تحقنا في الركبه، واش كاين شي الم؟ كيحس المريض بشي الم؟ لا بحال الحقنه ديال الفخذ تماما، وحقنه ما كتحتاج لا بنج موضعي ولا حتى حاجه، كنعملوها والمريض انا قلت لك يخرج ديك الساعه. العمليه كلها ما كتستغرقش اكثر من 20 دقيقه، وفي العياده كيمكننا نعملوها. وعندنا دابا هذه تقريبا التقنيه كنقوم انا بها في تطوان منذ 2 سنين، والناس كلهم الاغلبيه فيهم فرحانين بالنتائج، وكيعاودوا يجيو باش يعملوا الحقن على 6 شهور. والنتيجه لان علاش؟ لان الدم ديال الانسان هو اللي كيرجع له، ما كنعتبروش شي واحد ما كاينش جسم غريب ولا شي دواء غريب كيدخل من الدم. طيب المخرج الحلقه كيقول لي بانه الناس كيسولوا على الاثمنه، كتراوح بين الى بين، او لا ما عندناش. لا ما كاين حتى مشكل، ما كاين حتى مشكل. الاثمنه هي في الحقيقه في الدول الاوروبيه يمكن تكون 500 حتى 600 الاورو. في المغرب حسب الرباط، البيضاء، طنجة، تطوان، فكتراوح بين 2000 و 3000 درهم. 2000 و 3000 درهم، لكن الواحد ما كيستعمل لا ادويه لا والو، وكيستعمل شي حاجه من الذات ديالو كتعاود مره في 6 شهور، والواحد كيخرج في الحين بلا الم بلا والو. فقط شكون اللي ممنوع؟ انا كنعرف بانه اللي ممنوع هما الناس اللي كياخذوا الادويه اللي كتجري الدم. حسب انا المعرفه ديالي كتبقى متواضعه جدا، ولكن شكون اللي ممنوع من غير؟ هو هاد الحقن هذه يمكن نعملوها للانسان اللي مصاب بسرطان، الله يحفظ عنده سرطان، عنده ضغط ديال الدم، الا الناس اللي عندهم امراض المتعلقه بالصفائح، اما الصفائح عندهم نازلين بزاف، اولا فعلا اللي كياخذوا شي دواء اللي هو كيجري الدم، في ديك الساعه ما يمكنش تعمل له حقنه في الوريد ديالو وتجبد له الدم، هو عنده هذا. ولكن هاد الكونترانديكاسيون ولا
عاد الناس اللي ما يمكنلهمش نعملوا لهم هذا ضئيل، ما كيمثلش حتى واحد من الالف في الالف. وعاد كاين احتياطات كتعمل، مثلا واحد كيقدر يوقف الادويه اللي كتكون كتجري الدم. بحال دابا الليموفيلي، الناس اللي عندهم ليموفيليا ما نعم. يمكنلكش تعمل لهم، الناس اللي عندهم ولكن هذه التقنيه اللي احنا فرحانين بها بانها الحمد لله. مرضى السكري كيعملوها كلهم والشباب كما الكبار. الشباب كما الكبار. الشباب اللي هما رياضيين واللي كيوقع لهم واحد التوعك في الركبه ديالهم والاربطه ولا الاوتار، كيوقع تمزق ديالهم. كنا قبل لابد نعملوا لهم العمليه اما جراحيه ولا بالمنظار. دابا عدد كبير بهذه التقنيه هذه كنستطيعوا اننا نعوضوا ديك العمليه وتكون النتيجه ممتازه. ودابا ملي كنكونوا في المساجد كنشوفوا بزاف الناس اللي ما كيقدروش يركعوا لانه في المسبه ديال هذا المشكل. فالعلاج في المتناول وبسيط، الحمد لله. الحمد لله كنقولوا كاين العلاج، الحمد لله كاين الدواء. الحمد لله. وكل مره هذه بحال بيو، العلاج بيولوجي طبيعي. نعم. الانسان كيستعمل الدم ديالو وياخذ منه واحد الماده اللي عندنا ديما في الجسم ديالنا، وكيستطيع يستخرجها ويعملها في الجهه ديال الجسم ديالو اللي فيها وفي واحد الوقت واجز وغادي يسالي واحد المشكل هو كبير وما يوصلش باش ما يوصلش للعمليه. ودابا المريض غير الانسان الطبيب ملي يكون مع المريض خصو يعرف كيف يفهمو، كيف يشرح له، كيف باش المريض كيستقبل وكيقبل هاد التقنيه هذه. وهذه كتعملها وهو وحدك والعائله ديالو كتشوفك، كتاخذ العينه ديال الدم وكتعملها في الاله اللي كتدور، والبلازما من بعد كتاخذها في الحقنه وديرها. فكل شيء واضح، ما العمليه فيها لا ترونسبارونس، فيها الوضوح. والحمد لله في اغلبيه الاحيان اذا كانت لانديكاسيون زعما هذا المرض هذا خصو هذه التقنيه هذه، النتائج كتكون ايجابيه ومضمونه. كنشكرك جزيل الشكر الدكتور يحيى الدردابي، اختصاصي في جراحه العظام والمفاصل، جراحه المنظار والروماتيزم والطب الرياضي. قربتينا من واحد الموضوع اللي هو كيبقى مهم جدا، اللي هو العلاج بحقن البلازما في الركبه لتجنب الم الغضروف والم المفاصل بالتقنيه ديال البي ار بي، اللي هي بزاف الناس كانوا كيجهلوها. كانت كما قلتي كيعرفوها في طب الاسنان او الطب التجميلي، الان كاينه في طب العظام، وسهلت عدد من المشاكل الصحيه اللي كانوا كيتعرضوا لها الرياضيين وكيتعرضوا لها ايضا الناس الكبار قبل المسنين، قبل الواحد ما يوصل باش يجري العمليه اللي هي كبيره. فممكن انه يتعالج بهذه التقنيه هذه ديال بي ار بي اللي كتبقى ماشي مكلفه بحال العمليه، والواحد كما قلتي اللي هو العلاج بالطب طبيعي. ماشي شي حاجه جسم غريب كيدخل للذات. انكم سمحتوا لي وعطيتوني هذه الفرصه باش الساده المستمعين يعرفوا التقنيه هذه، وانها علاج لعده اصابات في الجسم بطريقه بحال اللي قلتي بيولوجيه، ونتائج ناجعه وايجابيه. احنا هذا واجبنا، وانتم كتقوموا بهذا العمل المشكور من اجل تحسيس المواطنين، لان الصحه كتبقى في الملك ديال المواطن، المعلومه كتبقى الان من خلالكم في ملك المواطن. فكنقول لكم زكاة العالم علمه، الله يجعله في ميزان الحسنات ديالكم. شكرا دكتور جزيلا على تلبيه دعوه البرنامج، وانك تحملتي عناء السفر من اجل العيون ديال المستمعين، من اجل صحه المستمع. دائما بكل فرح. واذاعه طنجه منذ التاريخ ومنذ سنين، وحنا كنقوموا برامج من الايامات ديال السيده امينه السوسي والاستاذ خالد مشبال الله يرحمه. هذه الاذاعه اللي حنا في الشمال والمغرب كله كيفتخر بها وكيفتخر بالتاريخ ديالها وبالمواقف اللي قامت بها الاذاعه عبر التاريخ. شكرا جزيلا لكم. شكرا لكم.